السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة لمسات دانيا. وصفتنا النهار اليوم هي بانكيك خفيف وبنين وسهل وبمقادير جد بسيطة. راح نحتاج لهنا عندي كأس إلا ربع حليب، كاس غير ربع حليب، عندي زوج مغارف زيت، زوج مغارف كبار زيت، حبة بيض، زوج مغارف كبار سكر، ملعقة صغيرة la vanille، عندي كيس خميرة كيميائية وكاس فرينة. مقادير جد بسيطة. Dans un récipient نحطو الحبة تاع البيض. شوفوا لهنا انايا درت السوائل والنواشف مع بعضاهم وخلطت مليح. كما تقدروا تحطوا السوائل ومن بعد تخلطوهم مليح وتزيدوا النواشف تعطيكم نفس النتيجة. لهنا حطيت الحبة تاع البيض، زوج مغارف سكر، عندي زوج مغارف كبار زيت، بلا ما ننساو القرصة تاع الملح، كاس غير ربع حليب، ملعقة صغيرة la vanille، وعندي لهنا كيس pardon كأس فرينة، وعندي كيس خميرة كيميائية. قلت لكم تحطوا سوائل حبة تاع البيض مع السكر والزيت والحليب وتخلطوهم، بعد تزيدوا النواشف، ولا ديروا كيما انا ديرهم كامل خطره واحدة وتخلطوهم مليح مليح، راح تمد لكم نفس النتيجة ويجوكم بزاف خفاف. لهنا انا خلطت كامل المقادير تاعي بال fouet مليح مليح حتى يروحوا كامل هذوك les grumeaux ويولي عندي خليط متمازج وما فيش هذوك الحبيبات، يولي رطب ويرجع لكم بهذا القوام. شوفوا كيفاش يجيب شباب. نروحوا نوجدوا المقله تاعنا ونرجعوا. انا الخليط تاعي حطيته في الطاس هذا، شوفوا الفتحة تاعو باش يسهل عليا الخدمة كي نفرغ في ال crêpière تاعي. بعد ما سخنت المقله تاعي، وبطبيعة الحال تكون مقلة ما تلصقش، سخنتها نقصت لها على النار وحطيت الخليط تاعي لهنا على شكل، ما كاش فيكم اللي ما تعرفش دير les pancakes، تحبوا ديروهم صغار ولا كبار. انا لهنا درتهم شوية صغار. تنقصوا لهم على النار وتعسوهم، هما ما راحش يدوا معاكم مده طويلة في الطياب، بالخف يوجدوا ويجوكم هايلين، ما تخلوهمش حتى يتحرقوا. وهاوليك الشكل النهائي تاع les pancakes تاعنا النهار اليوم. جربوا الوصفة وما راحش تندموا، وخلوا لي رايكم في التعليقات البنات، راح نقرا كامل les commentaires تاعكم. وشهيه طيبة البنات، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. نلتقي في وصفه قادمة بحول الله. ولا عندكم اقتراحات خلوا لي في التعليقات اقتراحات تاع وصفات راكم حابين نديرهم لكم. سلام.